Même pas 5 سنتيمتر تاع tuf، même pas 5 سنتيمتر تاع tuf. Normalement تجي tout-venant ويجي tuf ومن بعد يجي البيطون. بعد ما تخدم ال tout-venant ويخدم ال tuf وتون compacte pendant 6 mois ولا هكذاك، donc ça دير ال bitume تاعك. Même ال bitume تاعك n'est pas aux normes. قدي هذا؟ Même pas. قدي هذه 6. لا، هذه 6. À peu près dans les 6, 5, 80, 6 à peu près. هذه. هاي. روح، لا، معليش، قول لي، ما تقنعني، معليش. معليش، حنا درنا tapis minimum 6 سنتيمتر. ايه. لا، هذه شحال؟ درنا بعد. هذه وشحال؟ هذه normalement 6 سنتيمتر. هذه 6. Normalement في ولا عليا مشي. ما انا ما على باليش، انا لو كان هذه 6 ما على باليش، ما عارف. هذه تجي 3 et demi، 4، هو 3 et demi، c'est pas 6. هذا هو كي راك دير l'équipement، ça sert à rien du tout، ça sert à rien du tout. ما تنفعني، لا تنفع روحك. كون من المرة الاولى وقفت عنها وقلت له je veux un 6 سنتيمتر، وقلت له دير لي tout-venant. شوف هذه اللي هنا دير ها même pas ها. إيه. ها comme ça c'est blanc. وهذا c'est quoi؟ الماء هذا ولا شنو؟ هذاك ال tuyau تاع pour alimenter la base. l'AEP، l'AEP، l'AEP. بصح علاه ما درتوش de côté، درتوه تحت الطريق؟ كان existant هذاك l'AEP. Et vous auriez dû قبل ما نحط طريق. قد خسرت عنها؟ تقريبا مليار et demi، 2 مليار هذه الطريق à peu près. Vous auriez dû 2 ans. حسن، vous auriez dû هذاك ال tuyau تخرجوا من هنا ديروا في l'accotement قبل ما تحط الطريق. Si والله عندك الصح سي وليد. يا ودي عندي الصح، واش كي عندي الصح ضرب. لا والله لا، هذه تاع ال problème تاع réseau divers، c'est toujours j'impose هنا l'accotement ولا hors كاع chantier. إيه. سيدي الوالد، في هذاك الوقت كانت la création تاع هذه la plage هذه. لا انا ما شوف هذيك ازرب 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 كما يقولوها توعنا، كور واعطي الاعور. انا يا اخي ما نخدمهاش. هذه اللي كانت. انا نخدم خدمة زينة ونخليها تدوم خير ما نخدم خدمة هكذيك ازرب ازرب ومن بعد نطيشها. هاي راحت، هاي الزربه تاعكم، وين راحت؟ وين وصلت؟